ما احلى هالصوت، ما احلى هالصوت، يخرب بيت صوته ما احلاه. T-Rex. Hey geeks, welcome back to more Dino Crisis. معكم حسون سولم. كتير في من اصحابي عم بيحكوا لي انه عملنا كيف بتحكي اسمك بالفيديوهات اللي حسون سولم، ما بتطلعش معي والله، ما بتطلع معي لما اكون برا التسجيل او برا الاشي، يعني ما بتطلع، بتطلع معي بس بالفيديو. حاولت اعملها طلعت غلط، حتى هم حكوا لي قالوا لا مش هيك انت بتعملها، بتعملها بطريقة تانية. بتطلع لحالها عن جد مش عارف. حسون سولم. لا لا لا، احنا ايش صار فينا هون؟ بتذكر احنا وصلنا لغرفة الكمبيوتر، كمبيوتر. okay wait wait، ناسي هاي الغرفة انا ما تفحصتها، وهي حطت ايدها على خصرها من هلا. okay استني قعتك ليه دقيقة، احنا شو معنا؟ plug معنا تنتين، ID card، الباحث تاع البصمات، مفك، key card L، وديسكات الباب E. احنا ما وصلنا لباب E. طيب قبل خلينا نتفحص المكان شوي. ال super computer is installed. طب ما احنا قرأناها هاي. كمبيوتر هذا ايش اللي على الطرف؟ Slot to insert a card key. There is an identical slot at the other side. هي هون بدنا نحط البطاقة. دقيقة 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 استنى. I cannot use. ليه؟ استنى. هيو جاتك نيلة. طب شو اسمه؟ طب هناك هاي يمكن هون بدنا بطاقة تانية اصلا احنا، لانه هو بقول لك تنتين، ما غير وحدة. It cannot be used. الله لا يجعلك. Hello، احنا قرأنا هاي النوتة بس ايش هو هذا oh my god. Experimental area control program running. برنامج التحكم بغرفة التجارب. Auto lock status on. مغلق. Will you release؟ افتح الباب. Enter the area number to be released. oh انا بتذكر انه الفيديو اللي فات كتبت رقم اخذته، وينه؟ وين Dino Crisis؟ مقسمهم انا، اشي Outbreak اشي Dino Crisis. وينه هذا؟ معقول 7248؟ ايش؟ The number has been صح! Has been confirmed. The gas experiment room. فتحت غرفة التجارب. بس وينها هي؟ انا تذكرت الغرفة بس اوه تذكرت بس تذكرت شك بخ. هاي هون، لا هون save ومش عارف ايش. احنا عنا مش والله خاف تكون من هون. يلا يلا مش مشكلة، طلع طلع. الديناصورات انجنت. دقيقة دقيقة، هذا ال password اللي كتبناه انا اخذته اصلا من قدام الغرفة اللي فتحت. Yeah will you save؟ حل عنا لسه هلا مش ما لحقناش نبلش. Main hallway B1. هيه هذا تبع الرصاص. You store you and two plugs. معي two plugs، استخدم. انا موافق. اخ ايش بدنا ناخذ؟ اوه دقيقة دقيقة، طب عشان يصير عندنا فراغ اعمل بالله mix هذا مع ال large. هيك صار عندنا فراغ. وقلتولي كمان اعمل اسهم سامة، اعمل mix مع هذا مع هذا، صح؟ هيا هذا هو، قلتولي هذا مهم. استنى اعمل في اشي اسمه sort. هاي. صار معي سهمين سامين. okay ماشي الحال. طيب وهي كمان سهم، صاروا 3. وبناخد هات عين ال shotgun. اسمع هات عين ال shotgun. دقيقة دقيقة، وين الكلب اللي هون؟ بدي اقتله، بدي اقتله بالمسدس، ما بدي اهرب. hello تعال، 2. داهية معفن. I'm gonna kill you. صوت الزمور هذا. على فكرة كان لازم أعد أكم رصاصة باخذ الديناصور الواحد، لأنه طلع على الفاضي، على الفاضي. في كمان واحد على فكرة. reload لإيش؟ مات في داهية. تعال تعال وينه؟ تعال تعال تعال. في داهية، عشان بدي اخذ الرصاص اللي بالصندوق، فبدي استفيد، لانه بصراحة اذا بدنا نقاتل ال T-Rex يا بالاسهم السامة يا بال shotgun. هاي خلص هذا. ايوه على الفاضي. مسدس كتير كتير ضعيف. ايش خذ هذا. ايوه مسدس كتير ضعيف، يعني مستفز بصراحة والله. وكيه انت لكل شيء بدك تعمل equip، خلصنا. شو هاد؟ شوف هذا. شوف صوت الرصاص تغير. مات في 60 داهية. مش يجوا بدالكم قد كونيله. هاي الغرفة اللي بدي اياها؟ لا هاي المكتبة، مش هاي. انا مش حاسس حالي تفحصت هذا المكان منيح، بس هينا فتحنا باب. لا هون اسانسير. اذا okay okay، اذا ارجع الى المكتبة يا رجيني. اوه في ديناصور هون، يا علينا وعلى فنونو. اوه ويو، تعال نلعب لعبة الزقوطة يا ما تنط. شوف بده ينط، بده ينط، بده ينط القرد هون. خلصونا. شو هذا الهبل؟ ممتاز يا شو اسمك، ممتاز ممتاز، خذي راحتك. ايش صار؟ ليه؟ continue 5، معي 5 continue. ايش هذا؟ أنا مش فاهم شو صار، أنا مش فاهم. I don't have plugs. أنا مش فاهم شو صار. هاي اللعبة فيها continue غير ال غير ال resuscitation اللي هو بس هذا الاشي اللي باخده اللي هو بس تموت بترجع. What? ايوه هون. والله ما نعرف شو صار. طب اسمعي، انا بدي اياكي تاخدي health، هي معاكي medium. معاكي medium تنتين، خدي وحدة. خلص خلص. هاي الغرفة I think. ايوه هذا اللي كانت تبع يا هذا اللي بقول لي كانت تمسك. انا مش فاهم شو صار والله، اللي فاهم شو صار يحكي لي لاني مش فاهم شو صار. هاي اللعبة فيها continue؟ انا وين؟ ايش هاد؟ Gas bottles for experiments. Three different types of gas can be mixed. ثلاث انواع من الغاز نخلطهم مع بعض. هيه، مين هذا اللي جوا؟ طب هون ايش؟ There are three buttons that are used to supply the gas. هو قاعد في غرفة، اوه، قاعد في غرفة كلها غاز، وال poison level 50، درجة التسمم 50. طب شو اكبس انا؟ شو بعرفني شو بدي اكبس؟ Red. He's dead. ايش red حسان؟ خليها blue. نقص شوي. Green. نقص منيح. كمان blue. يا خراشي، قتلنا قتلنا للزلمة. Green، red. ها، زبطت. هيا أصبحت السماء صافية والعصافير تزقزق أفوت؟ هي خلص، هيك كنا نخلص على الزلمة. Who's this؟ Gonna be okay. What happened? That fool. Who are you talking about? كيرك، بيحكي عن كيرك. What are you planning, Kirk? I'm here with the rescue team. Where is Dr. Kirk? Here. This will give you access to his personal lab. انتم ملاحظين شغله؟ كل حدا بده بعطينا اشي بيموت بعديها. The numbers 3 6 9 5. سجل. لا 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 لا، استنى استنى، القلم توقعش، تجنناش. 3 6 9 5. استنى. طيب، you got the B1 key chip. Key chip، الرقاقة، الشريحة هذه في غرفة المكتبة. حزين. Oh، ايش هذا؟ The words emergency case are carved. You got a small size key. اوه، okay. معقول؟ انتم ملاحظين انه اي حدا بيحكي بنحكي معه بيموت؟ هاي هذا مات، وتوم اعطانا اشي اللي هو سي دي كأنه مات. ريجينا، انت فالك زبالة، ها؟ جد بومة غرابة فتحية. What؟ يي علينا، كرهت الديناصورات انا في اللعبة. اوه، إيه! Danger، danger، danger. هه هه، ولك تعال، اعطيه غاز، اعطيه غاز احمر. وين وين؟ في داهية. Which button؟ كمان احمر. ايوه، وصليه فوق. خلي ليلتك مطينه بطين. Cancel. خليها غرفة حمراء على مخك. في داهية، عرف يعرفك. فشيت خلقي فيه. استنى استنى، شو بدنا نعمل احنا؟ ارجع للمكتبة. بدنا نرجع للمكتبة. وين هذيك ال emergency case تبعت الطوارئ؟ وينها؟ هي غرفة save كمان اعتقد، اللي مات فيها توم. اللي مات فيها توم توم توم. إيه. Oh، what؟ لا، على فكرة الخريطة صعب استخدامها في اللعبة هاي، أنا مش حاسس سهل. قتلتهم اللي هون صح؟ بلا تخلف. استنى، انت غرفة المكتبة، بس دقيقة شوي، دقيقة دقيقة دقيقة. هي الغرفة وراي، بس أنا بدي أتأكد من شغلة. ييه، رديت رجعت. خلص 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 خلص. حسان لا، ايش في؟ ليش هيك عملت؟ انجنت يا حسان، هيك تعمل لي قاعدة. Run run run. بدي اوصل للغرفة اللي مات فيها توم، بس نسيت وينها ومش عارف وينها انا. يلا اخرتنا بنوصل. معاي ال key chip. في هذه هون صح؟ هاي key chip. نا نا نا. طيب B1. ها؟ Yes. Will you override the key chip? Yes. الرقم 3695. صح. The number has been confirmed. مزبوط. طيب please override the magnetic تنانانا. يلا عاد الكتاب. ايش هذا؟ اعمل نفس الشكل اللي تحت. Nice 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 nice. Oh no، استنى. Okay. ايه ما احلاها. استنى هلا، هاي زبطت. Oh nice، حلو حلو اللغز هاد. Complete. Data override complete. Data storage. طيب the indicator has been turned on. شغلوا الموجه. Okay. The number خلص. Okay. حلو حلو اللغز هذا، بسيط هيك. انا بحبهم هدول شغلات التركيب ومش عارف ايش. بحب. Okay. All data storage is electronic ولا كي electronically locked. شو هالكلمة هاي علقت في مخي. The key chip with the correct data saved must be set. Okay، استخدمها بقول لي. لك وينو؟ هاي electronically. شو هالكلمة هاي المعفنة؟ هي the letter R is carved. هي انا ما فيني اللي بعمل هي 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 لانه بكون مبسوط اني بكتشف اشياء. اخذنا الكرت الثاني لغرفة الكمبيوتر. Okay. A memo، في مذكرة. هي هي. Dear بول، عزيزي بول. ايش في هاي؟ ولا شيء. بيحكي لي انه البطاقة هاي والثانية هم وسيلة دخولك للمختبر السري تبع شو اسمه كيرك. بس هي دي المختبر السري. انا على فكرة ناحس حالي نحس. نسيت الغرف انا. مش هون، لا. رجعت لفيت اللفة انا؟ لا. Oh my god. It's okay. ما هاي الصعوبة بالألعاب القديمة، يعني مثلا طلع الخريطة ما بيكون حاطط لك أسماء الأماكن. يما نقزوني العمى. في Resident Evil 2 Remake كانوا حاطين أسماء الأماكن إذا متذكرين صح؟ هاي computer room، هي وصلنا وصلنا. هيا okay. هون قصدك؟ Okay، R و L هدول right و left، يمين وشمال يعني. ها هي ها هيا. You will need assistance in order to release the lock. بدك مساعدة عشان تفتح القفل. Will you call Gale؟ نحكي مع جيل عشان يجي يساعدنا. Okay. I finally made it to the entrance of the doctor's lab. Good work. The door looks like it needs two people working in tandem to unlock it. Sit tight. I'll be right there. الباب بده شخصين، واحد يمين وواحد شمال. So, what's our status? Here, take this. Ready? Okay, on 3. 1, 2, 3. بدي احكي لكم شغلة هلا. بالنسبة استنى استنى. Okay. جيل صوته مش نفس صوت الشخصية اللي بتكون بتحكي في رسوم المتحركة القديمة. بتعرفوا الرسوم المتحركة القديمة تبعت Bugs Bunny و Pink Panther و Woodpecker و Mickey Mouse و Donald Duck وهدول، متذكرين هاي ال Looney Tunes وهدول، بتعرفوهم الرسوم المتحركة القديمة؟ دائما بكون في واحد صوته او زي هيك راوي. جيل نفس الصوت. او You're all clear. Let's go. على فكرة إذا لقيت مقطع بدي أحطه هيك صغير، بس مش عارف إذا راح ألاقي. This is John McRoger, Airman First Class. That blissful smile on John's face is because John has reached the end of his first hitch. Okay, a DDK device, the symbol E. Okay, معاي السي دي لاقيه. متذكرين بالملاحظة اللي فاتت شو حكوا؟ حكوا الأرقام هاي ما يعني ممكن ما توحي لعدد الأحرف، ممكن توحي بالعمود اللي لازم تحذفه. يعني لو حذفنا العمود الأول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، وأخذنا بعديها الحرف E، لأنه بدكيش تحذف السادس، E، احذف السابع، خد N، احذف التاسع، خد E، اني ener او energy، energy طاقة. انا حابب انهم عم بيستخدموا كلمات إلها معنى، مش بس هيك احرف عشوائية. energy صح؟ مختبر كيرك السري. Will you save؟ Save. ليش لا؟ غريب بقول لي will you، انه بدك تعمل save لحد هذه النقطة. كنا هون نص اللعبة صرنا، يمكن هذه نص اللعبة. Save complete. Okay. Experiment simulation room، غرفة المحاكاة حقت التجارب. او هاي هي الطاقة اللي بيحكي عنها، كان طاقة ومش طاقة ومش عارف ايش. It's some kind of simulator، محاكي. There are three there are three switches switches. هاي إشارة ألفا. Ignite the third energy circuit، يعني فعل شو اسمه مصدر أو شو اسمها هاي، دائرة الطاقة الثالثة، فعلها. بيتا، هاي إشارة بيتا. Set the initializer، حط البادئ. وبعدين هاي إشارة جاما، I think هاي جاما اللي تحت، والله ما عارف. Set the stabilizer، حط المثبط. Which switch will you press؟ أو هو شو حكى؟ إيه استنى على الترتيب يمكن سمكة. طيب ignite هاي، بعدين عندك okay بيتا الالفا I think. Okay okay يلا يلا، هاي صح، بعدين هاي البادئ، بعدين المثبط، بعدين فعل. اوه طلع صح. مبكسل الوضع، مش مبكسل، لا والله هي شو اسمها، مكعبات. What، فكرة غلط. Because there is not enough energy for the simulation, the system cannot be started. بدنا طاقة تانية، بدنا طاقة أكتر. Okay في note هون. Doctor journal، يوميات دكتور كيرك. Okay okay. هلا شايفين هدول الثلاث شغلات اللي احنا استخدمناهم هون، البادئ والمثبط وبعدين اللي هو ال ignite التفعيل. هلا هدول ثلاث خواص كان بيشتغل عليهم الدكتور. بقول لك انه البادئ يعني كان ممتاز وعملناه صح، بس المثبط ال stabilizer كان فيه خلل، وهذا ادى لشو اسمه، لعطل في التجربة، وعمل زي عاصفة كهربائية بمحيط 3300 قدم، وأدى لانتشار هدول الوحوش الديناصورات. يعني زي اللي عمل ثقب في الزمن، أنا هيك حسيت، يعني زي اللي عمل ثقب في الزمن وجاب الديناصورات هاي وهو بيعمل هالتجارب. بقول لك حاليا أنا بدي أعمل إشي واحد، إني أحلل البيانات وأهرب. دكتور كيرك، هو دكتور كيرك يعني مش عارف نيته، حاسسها كانت منيحة انه بده يعمل مصدر طاقة بديل ويساعد البشرية، لانه هو حاكي بالملاحظات انه مشكلة التجربة عنده انه لو في 10% خطأ رح يكون كارثة، 10%. بس اطلعوا شو هبب. Inventory full. اوه لا بدي اياهم الاسهم، استني، بدي اياهم الاسهم قتك نيلة. Oh my God، لا بدي اياهم، يعني كيف هذا استخدميه؟ او استنى، هات هات نعمل اشي mix، نقدر نعمل mix هذا. Okay استخدميه، استخدمي، اعملي له mix. بعرفش شو عملتي بس انه health. Okay خلص منيح. بدي اياهم الاسهم large بعدين هدول، يعني ايش مهمين. احنا اجينا من، لا احنا ما اجينا من هون، ففهمتوا شو القصة؟ على فكرة احنا اجينا من هون. Oh my God حسان الفلافل، ايش صار؟ He's not here. Why? This operation is taking way too long already. Warning. The emergency system has been activated. Emergency lockdown in progress. Shepard must have tripped off the security system. That fool. What's your status, Regina? I'm reading an emergency lockdown in your section. We're trapped inside here. Kirk must have triggered it off. We didn't touch anything. Can you clear it? I'll see what I can do. ما تعطوني وقت. What's wrong with this thing? Cool it, Gale. We'll find a way out somehow. ما تعطوني وقت، في وقت؟ فيش وقت. ايش بدنا نعمل؟ He's trying to find out. Okay، بقول لك انه كيرك الغبي في محاولته للهروب الحالية كأنه فعل اشي سبب شو اسمه حالة الطوارئ. كله مسكر. طب ايش اعمل؟ بحبش هذا التوتر. انت ايش؟ افوتها مو مسكر مسكر. طب انت tools في اشي هون كله مطفي. Come on. It's a notice regarding a type warning. Do not touch this panel unless the lock system. هي malfunctions. Okay. بقول لك ما تستخدم هذا المكان الا اذا صار في حالة طوارئ. The circuits inside this panel supply the electric power. طيب هون الطاقة لهاي الغرفة. Okay، طب شو اعمل؟ افتح. Okay افتح. طيب. There is no open close device on the lid. The lid is fixed with screws. هي هي استنى استنى، بقول لي في براغي فانا معي مفك. هي هي سكرو درايفر. Will you remove remove? Will you operate? Okay. ايش؟ ايش ايش؟ او بدي ايش بدي اعمل؟ What? Oh my god. شو هذا نفس صوت سونيك؟ Okay انت هيك يمكن؟ لا على فكرة مش هيك. نفس صوت سونيك. استني. هيك. هيك. Okay. طيب. هذا مش عارف. بدنا اشي لتحت. بدنا اشي لتحت. No man، واشي لفوق. ها ها okay. غلط. Oh my God، قاعد احاول، ايش هالهبل؟ ها ها زبطت، شقلبتهم بس. The emergency lockdown has been bypassed. You have 10 minutes until this section is sealed off. We'd better get moving. We've bypassed the door lock and we're on our way out. That's great, but the entire underground area is crawling with dinosaurs. You'll never be able to make it through there. Don't sweat it. I'll take them all out one by one if I have to. Brilliant plan, fearless leader, but I have a better one. These readouts tell me there's an emergency escape hatch in the doc's private quarters. You should be able to make a clean break through there. Are you sure? Yeah, but there's one problem. The hatch is password locked through the mother system. Forget it. If you can't crack the code before the dinosaurs rush in, we'll be completely trapped. I know. You'll just have to trust me. I don't. Fine. What about you, Regina? Make your choice. Make your choice. Oh my god، بدي اختار جيل او ريك، صح؟ Oh my god. What will you do? Choose the option. Gale's strategy انه break through the area relying upon your skill. الحق جيل واخترق المكان بالاعتماد على مهارتك. اي مهارة؟ وانتم معطيني اسلحة. ما حكى ريك، حكى ريك انه المنطقة اللي بده يروح من خلالها جيل كلها ديناصورات. حل عني، معيش اسلحة، معيش رصاص، كله ضعيف. مش زي سلاحك، سلاحه قوي جيل، حل عنا. ريك بقول انه cooperate with Rick and escape through the hatch. بقول لي تعاون مع ريك واهرب من خلال فتحة الطوارئ. ريك حل عنا. Will you save؟ اعمل save please. Okay، اللعبة غريبة بقصة الموت وال game over. اشي مرة بعطيني ال resuscitation عشان ارجع اعيش مرة تانية، واشي بعطيني continue. حس حالي بلعب سونيك، بس انه هذا جيل متخلف. اعطيني سلاحك وبهرب معك. عم بوجهك. ايش بدي اعمل بس؟ حكالي في فتحة هون. هاي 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 انا فاش هي emergency, it's securely sealed. طيب you can release the emergency hatch with this computer. okay will you operate? Operate. بدنا نفتحه من خلال هذا الاشي. Got it. I just cracked into the mother system. Good work. It was nothing. But that's just the beginning. The release code for the hatch automatically rewrites itself periodically. We have access, but we're down to 2 chances to clear it. So let's make sure we get it the first time around. I'm going to force the system to display the release codes. Make sure you enter them exactly as displayed. Let's do it. بقول لي حط الكود زي ما بظهر قدامك. F C F D B. Oh my god. هه نسيت. F C F B D. على فكرة غلط غلط. You punched in the wrong code. Careful. We only have one more chance. I'm counting on you. لا لا استنى حبيبي. بدي D بدي اكتب حل عني. E بدك تكوني له C. okay حل عنا. بقول لي عندك محاولة واحدة. D مجنون انا. D E C A E. حل عني. تحس حالك تدرس الامتحان. D A. كلاب غيروا النظام. B A يما B F F C. ليش خلص بكفي كم حرف؟ حل عني. A B E B F F C. بلا هبل. منيح اللي معي نوتة وقلم كتكوني له. Transmitting the final code. هلا بيصعبوها أكتر يمكن. هي D يا كلاب. E يلعنها. A C B كتكوني له. C خلاص. E D جاتكو 600 نيلة. D E A. مش بدي احفظ فيهم هدول، متخلفين هدول. Yes. Excellent. You got mad skills. Now don't waste any time. Just get out of there. بالله عليكم في لعبة هلا بنلعبها بيكون جبنا ورقة وقلم ونسجل ومش عارف ايش، واليو يلا اهربي خلصينا، ونسجل آل و codes وارقام. والله يا عمي الالعاب هذه والله لو ايش الها طعم تاني بجنن. Hold it. هه Dr. Kirk, كيرك. We've come to help. We're representatives from your nation's government. My nation? I'm touched. And what do you government agents want with me? Shut up. You're coming with us if I have to knock you out and drag you back myself. Well, according to the government, I'm officially deceased, correct? If that's the way you want it, I'd be more than happy to oblige. So what'll it be, genius? Relax, agent. My study is nearing its final stages. Magnificent, isn't it? But I can't leave before I've analyzed the final results. I don't give spit about your results. I'm taking you back under orders, so shut up and follow me. Regina, Locate the communication facility and call in the extraction chopper. You can't do this. I have rights. According to command, you're government property, pal. I suggest you take it up with them. No, they can't do this to me. They deserted me 3 years ago and now they want me back? This is preposterous. Shut up. Then shoot me, idiot. You lame, flat-top, jar-headed. Shut up. Where's the communication room? طول بالك. Take the elevator up from the control room. I need a card to access that elevator. I know you've got one. Hand it over, Doc. Fine. So, we're all set then. I'll meet you at the heliport. Hey, wait, where are you going? I have a little unfinished business to take care of. What? Drop this guy off with Rick. Now get moving. What? Unfinished business. اوه، حتى ريجينا استغربت. اوه، وين وين وين؟ بعرفها هاي الغرفة، هاي غرفة ريك. دقيقة هلا احكي لكم شو صار بالمختصر. ولا اشي، كيرك لساته قاعد بيجري قاعد التجارب وبيعمل تحاليل ومش عارف ايش، يعني انهبل، عاجبه كتير الوضع، فبقول لك لازم اكمل اجراءاتي وتجاربي ومش عارف ايش. طبعا جيل عصب، قال له shut up وتعال معي لانه الحكومة بدها اياك. وحكى لريجينا بلاقيكي في مهبط الهليكوبتر. فبتحكي له طب هلا انت وين بدك تروح؟ قالها ما دخلك، في قصص غير منتهية بدي اخلص انه اخلصها. فهي استغربت شو يعني قصص غير منتهية، وانا حكيت انه what، شو قصده جيل؟ جيل الثاني العوبان هذا، الله اعلم شو قصته، بيشبه ويسكر. okay، هاي غرفة ريك. طب هذا مختصر اللي صار. والحزين كيرك هيك طاطا راسه وراح مع جيل. oh my God، استني، انت اعطاك البطاقة كنه؟ هايها communication ID card، small size key. وك احنا وين نروح؟ طيب انا مش عارف، هات نجرب الباب الكبير. Damn it، إيه مضلش وقت، مضلش وقت. ليش بشحنش الكاميرا انا؟ ليش الموسيقى تغيرت؟ انا وين رايح؟ طيب احنا بدنا نمشي هون، اذا حسينا غلط بنرجع. مش عارف انا وين اصلا عشان احس بغلط والله صح. ايش بعرفني انا وين؟ Medical room. تهت. هلا، هي هي الغرفة اللي بدي اياها. يا سبحان الله، يا سبحان الله، نيتي صافية. هاي صح؟ هيها. شوف الموسيقى. تيني. Okay okay، هون هدول بدهم، هي هي هي. You need a small size key. معي هدول اللي انا بدي اياهم. Yes. Which emergency case will you open? Left ولا right? اوه، اليمين ولا الشمال؟ يمين. What? فاضي؟ Multiplier؟ ايه طيب هون في صندوق. شو ال multiplier اصلا؟ هذا المضاعف هذا على فكرة استخدمته انا، يي كان المفروض اعمل save. هذا استخدمته وما كنتش فاهم شو بعمل. في هون اشي على فكرة؟ لا. Multiplier خلص حل عنا، بلا multiplier بلا هذا، حل عني. ومفتاح وصندوق وحالتي حالة، وبالاخر والله اللي بيعرف بالضبط ال multiplier هاد شو بيعمل يحكي لي. على فكرة هيو. طب okay خلص، نصيبنا نجيبه، نصيبنا نجيبه. Resuscitation او تعرفوا ايش نعمل كمان؟ Poison، نعمل كمان poison. شو اسمه؟ مد انت روح هيك، اعطيني هاي، وينها هاي؟ اعملي okay، نعمل كمان poison. Resuscitation mix مع، ليه معاي dart؟ هيو اخس. يلا مش مشكلة. ايش صار هو؟ خلي معنا resuscitation. اذا اخذنا dart تانية كأنه بده اسهم تانية. طيب هلا احنا قبل هذا خلينا نروح نجيب اللي فتحناه بما انه قريب. يعني جبنا له مفتاح من الحزين الباحث اللي مات وتسمم ومش عارف ايه. بدي اجربه هلا ال multiplier على اشي، والله بدي اعمل له mix مع اشي. ما هو من اسمه multiplier يعني بضاعف، يعني المفروض مثلا اذا كان معي واحد او من اشي يكون واحد يصير اثنين، اثنين يصيروا اربعة، بس لما استخدمته هذيك المرة طلع هبل. استنى، mixing this with another medicine will allow you to multiply that item. استخدامك هذا مع شو اسمه، مع medicine، مع دواء، oh my god مش عارف شو معنى الكلمة، will allow you to multiply that item، بخليك تضاعفه. طيب انا هيك عملت هذيك المرة ما زبط. هاي multiplier mix مع هاي هذا ال medicine معي واحد، المفروض يصيروا ايش؟ اثنين. شو صار؟ اثنين، صاروا اثنين. okay في شيء تاني؟ هي اخذنا health، thank you. في شيء تاني يا بقر؟ بس خلينا نعمل save. Okay احنا على فكرة، احنا على فكرة طريقنا صح، طريقنا صح 100% بالحظ صدقا. يا سبحان الله ما احلاه هيك الواحد لما يكون مفكر حاله تايه ويطلع صح. لانها غرفة ريك اللي ضووا لي اياها بالخريطة هون فوق، ومعاي البطاقة اللي راح تشغلنا الاسانسير اللي بالغرفة. فظيع الوضع، فظيع الوضع. هي هي على فكرة هدول ال storage المخازن فيهم كتير اشياء. Hello ريك، what you have used the هيا يا خروجي. There is a button. طيب اكبس، نضل ولا بدك تضلك واقفة بالاسانسير؟ اكبس الكبسة، الزرار. Communication room، غرفة الاتصالات. الو يما، هي تاني معيش، بس you do not have معيش plugs. على فكرة أنا وين؟ إيش هذا اللي معلق؟ The box is pin antenna activation key for emergency use only. إيش؟ A startup key antenna key. غرفة غرفة المراقبة تبعت الانتين. هذه من أول الغرف اللي زرتها في اللعبة. Okay طب خلص ماشي. إيه لو معي plugs كان شو اسمه، كان فتحنا هاي تبعت رصاص. طب فيش اشي هون plugs؟ الكلاب. ايه دقيقة دقيقة دقيقة. It's a memo. The antenna will be stored temporarily at 9 p.m. tonight due to the experiment. رح ترجع لحالتها الطبيعية الساعة 9. الانتين. A list of frequencies pertaining to communication signal destinations. هاي ترددات كانوا بيستخدموها في اي ابحاثهم. خلص فيش اشي صح؟ وين اروح؟ اوه فتحنا الباب. ليه؟ على فكرة بدي اعمل save وراح تطفي الكاميرا. ملاحظين انه بهذا الفيديو كتير اعطوني اعمل save اعمل save. معقول عم بخلص ولا مش عارف انا؟ خلاص اعمل save. Oh my god، oh my god، لا لا لا. Okay خلاص بديش افشلك، بديش افشلك، كمل كمل. ضايل اقل من دقيقة بس انه استنى، وقف وقف، خلص وقف. ايوه على صوت البحر ننهي، على صوت البحر والمحيط. مش يهجم علينا عصفور الطاير ياكلنا زي الفلافل. Oh my god حيخلص، حتطفي الدنيا. Geeks، ايه انا مضطر انهي الفيديو لهون. اذا عجبكم لا تنسوا ال like وال save وال share. رجعت غلطت نفس الغلطة اللي غلطتها في Resident Evil. لا تنسوا ال like وال save لا تنسوا ال like وال share. انا بتشكركم كثير للمتابعة، وقريبا برجع لكم بفيديو جديد. بأمان الله.